اريدك تشارك هالمنشور ولك اجر ثواب بي. راسلني رجال من احدى محافظات العراق وتحديدا الناصرية قضاء النصر. اسمع ايش قال: عيوني بلا زحمة عليك، اريدك تنشر لابني مفقود راح مشاية لابو عبد الله الحسين عليه السلام، اسمه مهدي علوان من محافظة ذي قار قضاء النصر، عمره 18 سنة، للعلم هو الولد اخرس، بلكي تنشره وياك ثواب لاهلك، وراح ادزلك انا صورته ورقم مالتي، هذا رقمي وتواصل وياي، بلكي اهل الخير شايفينه باي مكان. والله حالتنا تعبت، صار له 8 اشهر ندور عليه وحالتنا تعبانة كلش من البراء. النشر راح يكون على الفيس وعلى الانستا وعلى اليوتيوب، لان حساباتي اللي على التيك توك كلهم طار، ما اعرف يرجعن او لا، بسبب منشور البنية او جدها اللي يعذب بيها بالسيارة، كلهم طارن، ونقول ان شاء الله يرجعن. تحياتي.